égale à K moins 1 à P. Donc, ils sont équivalents. Donc, ils sont équivalents. Là, deux matrices qui sont différentes. Telles que B égale à Q moins 1 في AP. يعني ماشي هادي تكون بحال هادي. تكون هي هادي moins 1. ملي كتكون هي هادي moins 1 كنقولوا semblable. ملي كتكون équivalent يعني خصنا نلقاو واحد لي ماتريس آخرين بوحدهم. On la note A semblable et équivalence à P زعما هادي هي l'équivalence أو تساوي يعني تقريبا. Il est évident que deux matrices semblables sont équivalentes. La réciproque est en général fausse. Donc deux matrices semblables sont équivalents. علاش matrice semblable donc B là P moins 1 A fois P. Donc là ils sont équivalents بحال يعني donc P بحال Q إلا كانت Q égale à P لا خدينا pour Q égale à ما قالوش لينا هنا هادو distincts يعني pour Q égale à P donc ils sont semblables. ولكن la réciproque لا يعني ماشي أي équivalents sont semblables غادي يكونوا semblables إلا كانت P égale à Q. إلا كانت P différent ديال Q donc ils sont équivalents ils ne sont pas semblables يعني semblable هو بحال كنقولوا l'ensemble الكبير. mais plutôt بلاتي سمحولي بحال كنقولوا l'équivalent هو l'ensemble كاينين بلاتي لا semblable هو l'ensemble الكبير كاينين des deux matrices qui sont équivalents هما داخلين في les matrices اللي ils sont équivalents كاملين ils sont semblables. Les matrices اللي ils sont semblables ils sont équivalents ولكن ماشي les matrices كاملين اللي équivalents ils sont semblables يعني semblables راه هما اللي inclus dans l'équivalent. Donc ne sont pas semblables mais ne sont pas semblables car trace ديال A égale à 2 هنا خداو pour A égale à 2 هذاك زعما contre exemple باش يوضح لينا هادشي pour A égale à I2 يعني غادي تكون فيها 1 0 0 1 pour B égale à moins I2 غتكون moins 1 0 0 moins 1 donc trace ديال A هو 2 و trace ديال B هي moins 2 donc هادو ils sont équivalents mais ils ne sont pas semblables. باش trace différent déjà حنا قلنا ملي كيكونوا semblables trace يكون égal de بلاتي ها هي deux matrices semblables alors trace ديال ils ont même trace ديال A égale à trace ديال B هنا خدينا جوج ديال لي ماتريس اللي هما لقيناهم ils sont équivalents mais ils sont pas semblables. Ils sont équivalents donc on peut écrire وحده sous la forme ديال الأخرى ولكن ils ne sont pas semblables. معايا مازالين معايا d'accord donc soit bêta ou bêta prime de base de E ou phi prime de base de F soit F هاد la fonction appartenant à l'ensemble des applications linéaires E dans F دابا حنا في الأول خدينا بيتا جوج ديال لي باز من هنا وجوج ديال لي باز من هنا alors la relation de Chasles نقدروا نديروها بيناتهم ما بين phi prime وما بين بيتا بريم يعني هي لا ماتريس ديال شنو ديال الباساج من في بريم لفي في لا ماتريس ديال لا فونكسيون من لا باز بيتا لا باز في حنا كناخدو بيتا في ولكن في الكتابه كنكتبو في بيتا على زعما نومبر دو لين باش نعرفو النومبر دو لين من نومبر دو كولون يعني خصنا نحسبو اف ديال بيتا ونكتبوهم اون فونكسيون ديال اف ديال لي فيكتور ديال بيتا ونكتبوهم اون فونكسيون ديال لي فيكتور ديال في دونك هادي ملي كنهضروا على كات باز في دو ensemble دونك باش ندوزو اون ماتريس ديال اف من لا باز الثانيه في لونسومبل الثاني لا باز الثانيه في لونسومبل الاول
Donc il y a la matrice passage من في prime في prime في la matrice ديال la fonction يعني من لا باز الأولى للا باز الثانية في matrice من بيتا لبيتا الماتريس في الماتريس باساج من بيتا لبيتا prime. دونك صافي. دونك فحال هادي بحال شدينا هادي سميناها هي Q moins 1 ديال واحد يعني ديال واحد Q. و Q égale à P ديال في moins 1 في prime. علاش؟ حقاش هاد لا ماتريس دو باساج هي اللي زعما كتسهل أننا نخدموها من لا باز الأولى للا باز الثانية سورتو إلا كانت لا باز الأولى canonique. إيوا و P égale صافي عاطينها لينا. دونك هنا ce qui montre أن هاد سميتها راه c'est une شنو كنا قلنا؟ C'est ce sont 2 matrices équivalents. Non, on peut dire équivalents, mais on ne peut pas dire qu'ils sont كيمشيو ليا les termes كاملين. Qui sont semblables. On ne peut pas dire qu'ils sont semblables, on peut dire qu'ils sont équivalents. دونك هذه هي العلاقة ديال شارل ما بين 4 ديال لي باز عقلوا عليها. كناخدو هاد لاباز هادي ونديرو لها هاديك اللي معاها لاباز اللي معاها في l'ensemble داريفي وندربوها في لا ماتريس ديال لا فونكسيون ديما فين كنحسبو فيها الأول من لاباز الأولى لاباز الثانية هادي هي، عاوتاني نضربوها في الماتريس ديال الباساج ديال شنو كتجي لاباز اللي قبل هادي بي بريم شنو هي لاباز اللي قبل منها هي بي. معايا واه سومبلابل. أنا راه كيبقاو يتخلطوا ليا سميتو ما عرفتش ما كيبقاوش يخرجوا ليا الكلمات كنجي نقول سومبلابل ما كتخرجش كنسى كنجي ترونسبوزي وداك الباساج المهم داكشي كيتخربق صراحة والله لحقاش خدمنا بزاف. المهم عرفتي شنو هي الجبر كامل. الجبر كامل جوج سوايع 3 في النهار. دونك soit هادي une définition une autre définition soit A appartenant à l'ensemble des matrices et soit F une application canonique associée à la matrice. On appelle image de A et on note image de A l'image im ديال F de l'application linéaire F, c'est-à-dire l'image de A égale à A fois X. يعني كنحسبوا لي زيماج ديال A أنا جيت نقول عرفتي فين ما مشيت كنبقاوهم كيهضروا بالإسباني وكنوض نحلها. دونك هادي حتى هي شفتها صراحة في إكزوسيت بالحق ما سكرينيت حتى شي إكزامبل كيفاش نحسبوا ليماج ديال اون ماتريس وكيفاش نحسبوا الكار ديال اون ماتريس. ليماج ديال اون ماتريس خصنا نحسب يعني هي ليماج ديال كنحسبوا ليماج ديال لا فونكسيون. image ديال fonction يعني chaque élément عنده image ديالو نقدروا نكتبوا sur la forme d'une combinaison linéaire يعني المهم داكشي ديال ax. donc l'image ديال a هي داك لا ماتريس هذه هي داك لا ماتريس coordonnée ديال x. on appelle noyau عاوتاني كير ديال a هي l'image ديال كار f de l'application يعني كير ديال a عاوتاني كنحلو داك ليكواسيون ديال ax égale 0 باش كير ديال f شنو هو كنديرو f de x égale 0 و déjà a c'est l'application linéaire ديال c'est la matrice ديال f واخا donc f de x égale 0 ملي كندخلو الكير